هلا طلاب، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. وطلعت الفيديو، اشتركوا في القناه، وفعلوا زر الجرس حتى كل الاخبار والقرارات والاشياء الفيديو كل شيء يوصلكم ان شاء الله اول باول. طبعا ثلاث محافظات لحد الان عطلن الدوام. اول محافظة عطلت هي محافظة كربلاء من الساعة 3 الظهر، بعدين عطلت محافظة كركوك اللي هي الساعة بال4 تقريبا او هيك شيء. المهم، وبعدين هسه محافظة ميسان عطلت الدوام الساعة 6. احنا نذكركم وقت تاريخ تلفون نشرنا اول باول واخبارنا اول باول على قناة تليجرام وعلى قناة اليوتيوب. طبعا رابط قناة تليجرام بالوصف واول تعليق. المهم، لحد هذه اللحظة وهسه الساعة ب6، ثلاث محافظات معطات الدوام اليوم غدا الثلاثاء 19/11/2024 هي كربلاء وكركوك وميسان. باي لحظة تعطل الدوام اي محافظة اخرى، واللي عن سبب التعطيل هو على مود تفريغ الموظفين، ينزلون كذا من هذه الامور لغرض الحظر ولغرض التعداد السكاني اللي راح يكون عن قريب ان شاء الله. فكل التوفيق لكم يا رب، واكيد اي محافظة تعطل الدوام، اي شيء يصير جديد، احنا دائما نشرنا اول باول. فاطلعوا الفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس وانتظرونا بالنشر.